فين الدراري، فين الدريات؟ هانيين بخير، امور مزيان. اليوم تنتواجد في مدينة الدار البيضاء اللي هي كازابلانكا، معروفة عن التعريف. جيت من الرباط لكازا على ود الفقاصه. علاش الدراري؟ باغي نمشي ناخذ الفقاصه ديال 70 بيضة اليوم ان شاء الله. غنمشي عند واحد الدري عشيري، تلاقيت واحد الدري عشيري اللي غادي يديني شي عنده ان شاء الله. عرفتي شنو بغيتو؟ شي حاجة الهربه غنصورها لكم وغنصور لكم جميع الفقاسات، واللي بغى شي حاجة غنصيفطكم عند مول الفقاسه. المهم قطع، الله يدير الخير. الناس اللي تما يقادوا الشجنه وداك الشيء في كازا موجود هادشي. شوف تقريبا شحال ديال العواد، تبارك الله، شحال ديال الخشب وال planches، يعني في كازا موفرين لهم مع بلاد ديال الصناعه، راه شي حاجة الله بارك والله. طيب الرجولة كازا راه تتلف، راه كبيرة بزاف. تصور دابا انا باغي نهبط الاناسي، والله تتلفت الدراري بالله. الخوت انا راه وصلت دابا الاناسي، راه قريب عند موالين الفقاسه. المهم راه غنوصل وغنوريكم ال plan كي داير وغنبارطاجي معكم اي حاجة. الدراري الصراحة خيرك تعوال انايا نصور، ولكن راه ما خلاونيش نصور فاش دخلت المحل، قال لي راه ما كاينش مول المحل و interdit. والصراحة انا خديت الفقاسه ديالي، غنمشي للدار وغنبارطاجي معكم الفقاسه. ما عرفتش ليه الصراحة ما خلاونيش نصور، ولكن المهم هذوك الناس الصراحة الله يعمرها دار، تعاملوا معايا زوين، خديت وكالات شرابات شي لعيبات بحال هادشي، والصراحة راه خديت الفقاسه بواحد الثمن اللي هو مناسب. المهم واخا ما صورناش راه كاين شي لقطات صورتهم بالتخبير غنوريهم لكم في الفيديو. الدراري انا راه يلاه خرجت من اناسي دابا، راه لقيتوني غنشد طاكسي ونمشي كازا Voyageurs باش من تما نحركو بحالنا الرباط غابات هنا. والله دابا خرجت من اناسي من بعد ما وصلت كازا Voyageurs، ان شاء الله غادي نمشيو نحو الرباط، وطبيعة الحال معايا لاله العروسة. الى الرباط، هيا بينا الى الرباط. مالك سي امين؟ لا لا حمزة صافي. نوضوا مع المتابعين اصاحبي. متابعين تسخسخ الدراري مع الفقاصه، طرت بدا ديال الطريق على ودكم باش نوريكم البايض والفلالات وداك العالم. ساعة انا اللي في اللوز دابا خصني نعس. سي امين من قبيلة وحنا دا كنضربوا الطريق مازال ما وصلناش للرباط، كيفاش ال plan؟ خويا بحال تقول حنايا مسافرين من طنجة للرباط يا صاحبي. اخويا ال train هذا كان غادي خير الرباط ولا غادي لكازا بول عاد غيمشي الرباط، ما عرفتش مسخسخين، ولكن على ودي فقاصة ماشي هاد الدراري. انا ما عنديش مع هادشي ديال ال train والكار الطوبيسات والباب الطوموبيل لا طلعت فيهم ولا تنضيف تجيني واحد الدوخه ما يمكنش تجيني الطيارة تنولي واخا ما واكل والو نتقيل. هادشي باش ماشي حنا شي مع الدراري كار هادشي فهمتي. انا VIP تيعجبني، المطار الطوموبيل غادي نفوع هكاك الدراري ما تيقيموش، ولكن الكار تيفوع ديال المو والطوبيس. الشباب بعد عناق طويل يلا وصلنا للرباط، طاح الظلمة ويلا وصلنا للرباط، ولكن المهم قاستي زدات. الخوت انا déjà اكتيفي دابا عيد الدجاج. دابا هي حاليا راه في الرطوبة 60.